السلام عليكم. شوفوا خوتي، انا بغيت غير خواتاتي، بغيت نوريكم هذا الشيء هذا اللي راه تنخدم فيه، هاد الشركة تنخدم فيها ديال المطيشه. شوفوا اختي، هذا الشيء راه كتاكلوا في هذا العجب، تتاكلوا فيه. راه هادشي انا ضرني في خاطري بزاف، وانا تنخدم هنا، انا عارفه راسي يا اما غيخرجوني يا اما غيخلوني في هاد الخدمة، ما عارفاش. المهم انا هادشي ما قدرش، الضمير ديالي ما عطانيش نبقى نشوف هادشي هكا ونسكت. انا المهم انا راه دابا هادشي راه تيضر في القلب. هادشي ما انا بعدا هادشي في هاد البلاد هادي تنشوفو شنو تناكلو، هادشي حيت ولادنا وخوتنا وكلشي تناكلو. هادشي انا علاش بغيت نوريه لكم. شوفوا خوتي، المطيشه قديمة، خان المطيشه قديمة. شوفوا كي كتاكلوها كترجع كيتشوب. والخامج، المشكل الكبير ان داك الخامج ما عندناش الحق نحيدوه. راه عرفتي شنو داكشي ولا راه وبعد خطرات راه كيكون داكشي موسخ وخانز وداكشي ما عندناش الحق نحيدوه كاع. ما تيقولك ما تخلي داكشي وكاك يتطحن. راه زعما هادشي لا اله الا محمد رسول الله. تيقولنا حيدو داك الربيع وصافي، الربيع اللي تحيدو السكوشيه وداكشي كامل خليوه كيرجع هادشي كامل. على ما سمعت انا ما كنعرفش اش كيرجع كيتشوب. هادشي اللي تيقولوا عليه داك كيتشوب هذا كيرجع. المهم خواتاتي وخوتي، انا بغيت نقول لكم وصافي. والمهم انا وصلت لكم الصباح، ولا اله الا محمد رسول الله. هادشي ما تيعجبش، لا اله الا محمد رسول الله.